محمد منحة المولى ومنته، فليس يحمدها مذن وإن شكر، وليس يوفيه مدحا قائل أبدا، إن دبج الشعر أوزانا وإن نذر. آذوه من شطط فيهم ومن حسد، فآذر العفو نبلا بعدما قدر، وساومه بملك من جهالتهم، فاختار دعوته وضيم، فاصطبر، صان الرسالة أداها وبلغها، أنعم به داعيا بالحق قد جأر. من مثل أحمد؟ من مثل أحمد في خلق وفي خلق؟ كلا، فما مثله في العالمين يرى. والله ما بشر دناه في شبه، وهو الذي شرف المولى به البشر. جم الفضائل لا يحصى لها عدد، فالفضل فيه وفير بان واستتر. بحر النوال كظوم الغيظ كاظمه، بتار سيف إذا يوم الوغى نفرا. فهو المحمد نور الله، صفوته دون الأنام وقاه الضير والضررا. فالله حافظه والله ناصره، والله كافيه من عادى ومن بطر. الجذع حن له والغيم ضل له، والضرع در له كأنما أمر. والصخر لان له والغيظ فاض له، وكلم الطير والأنواء والحجر. يا بشر يثرب تشدو عند مقدمه، نشيد طلعته مرحى بمن حضر. عم الثنيات نور منه مؤتلق، فأنشد الكون لحن البشر وازدهرا. جاء البشير ألا أكرم بطلعته، وجها منيرا مضيئا طيبا نضرا. يا طيبة الخير ما أبهاك من بلد، فيك الأمين ففيك البشر قد غمر. والصحب ناصرهم آخى مهاجرهم، والتف جمعهم من حوله زمرا. هذا بنفس وأموال يناصره، وذاك للأهل والأوطان قد هجرا. كأن وجه رسول الله بينهم صلى الله عليه وسلم، كأن وجه رسول الله بينهم بدر تناذر منه الدر وانحدر. طب يا محمد طب حيا وفي جدذ، فالله خصك بالأفضال وادخر. ما إن ذكرت فيا طيب الحديث، ويا زين المجالس فيها ذكرك انتثر. محمد حاضر في القلب ساكنه، أنا يفارقه أنا وقد عمر. إني بحبك في زهو وفي بطر، انته يا فؤاد بحب المصطفى بطر. هذا الذي حجب الأنوار منه سنن، فالبدر أطرق والشمس انذنت خفرا. هذا البهي سنن، هذا الشفيع غدا، هذا الحبيب الذي في القلب قد وقرا. طب طه محبته هدي، وطاعته شرع، وشانئه في الناس قد بترا. طه بشارة رسل الله أجمعهم، طه البشير النذير الكان منتظرا. طه الذي وهب الأمجاد تكرمة، طه بشارة رسل الله أجمعهم، طه البشير النذير الكان منتظرا. طه الذي وهب الأمجاد تكرمة، محمد أحمد في الكتب قد ذكرا. فالاسم والوسم محمودان منه، على مر الزمان علا في الخلق واشتهرا.